وعشاق المسلسلات حصة خاصة بالمسلسل الإذاعي. قسم التمثيل يقدم لاين بالسلامة. نتساراو شوية على رجلينا. لا في السيارة. شعاري في السياقة سير بالمال توصل. اش كدير اسي الضياع؟ شوف قدامك تفكر انك امام دمام وانك زايد لقدام. سيارة في المحنة. سيارة في المحنة، مسلسل اجتماعي فكاهي في حلقات، تأليف أحمد الطيب العلج، ضبط الصوت أحمد الجوهري، إخراج الهشمي بن عمر. السيطايا راه بدا يضيع لي راس الخيط. كيفاش بدا يضيع لك راس الخيط؟ ما بقيتش متبع معاك هاد الحكايه مزيان. حكايه السياره في المحنه. ايوا غير تأنى وعطيني الودن وراه غادي يمكن لك تتبع مزيان. ايوا اسمعني. لا قبل ما نسمعك خليني نسولك قبل ما نكلف. انا غادي نجاوبك على الاسئله اللي طاحت عليك وحتى الاسئله اللي مازال ما طاحت عليك. غير تبع معايا. قلت لك هذا سؤال مهم ومهم جدا جدا. تفضل اسيدي اسال. قل لي النهار فاش كنتي وغادي تسافروا لمولا يعقوب، علاش ما بتوش في دار واحد منكم، في دار با الشام او في دار سليمان؟ ايوا في هذيك الليله بالذات وبالصدفه العجيبه الغريبه كانت حفله بالجوق والميكروفون في الدار اللي قبل دار باش هكذاك، وحفله اخرى في الدار اللي قبلت دار السي سليمان، وحفله ثالثه في الدار اللي مقابله داري. زيدني. والحفلات ديالنا ولله الحمد رجعات كلها صغيره ولا كبيره بالهندقه والقيوميه والميكروفونات والباق والمكبرات والهراج والمارج. ايوا هذا هو الطابع العصري ديال الحفلات ديالنا. ايوا الان فهمتي؟ بديت نفهم. هذا علاش كنتو كتقلبوا على الهدوء. بديت نفهم. ايوا الحمد لله على سلامتك. على محل. المهم هذيك الليله فين كملتوها؟ ايوا الا عطاك الله شويه ديال الصبر انا جايك للكلام. ما عندي ما نقول سيدي، كمل لي يلا كمل. قلت لك اسيدي ملي تطورت الخصومات بين الكوارطيه حتى وصلت لدرجه الشباكات ما نفعني انا وصديقي سليمان. شكون هذا اللي جاي؟ مرحبا بكم في قناة المحبي المسلسلات الإذاعية المغربية. شكون بعدا هاد خلوق؟ بعدا غير قول لي شكون هو هاد خلوق. واحد السيد صاحبي ضرب فاتو هذا راجل من اللي تعمل في كتافك ياك. خليني نمشي لي نعاود نض. والله لقينا ما احسن منا. شكون؟ انا. شكون هاد انا؟ شكون انت؟ انا السي سليمان تحب خلو. وشكون هاد السي سليمان في السليمانات؟ واحد تشوفني بعدا. نشوفك. واش غادي نشوف فيه؟ لا ما ودكش تشوفني. انا سليمان شويلي فيك. عرفتيني هذا. لا سي سليمان هذا انت. انا هو. شوفني عاونا. يقول يا سي سليمان شوفني. مرحبا بعدا. علاه بدلتي السميه؟ عهدي بك اسمك شوفني سليمان ماشي سليمان شوفني. لا انا اسمي سليمان شوفني ماشي شوفني سليمان. وهذه البدعه ديال الاسم تاع العائله كيكون صاب الاسم الشخصي راه بدعه ما انزل الله بها من سلطان، والناس راهم كيضحكوا علينا بها في كل محل. ياك تماما. على محل. مرحبا. ايوا تفضلوا بعدا والنقاش من بعد. بارك الله فيك. زيد طيب على سلام. ايوا والسيد حتى هو معاك. كتشوفوا اسمح لي بعدا نقدم لك السي طايع صاحبي. مرحبا. ايوا اهلا. ايوا تفضلوا. بارك الله فيك. شكرا يا سيدي. ايوا واش هاد المجيه في هاد الوقت؟ ياك ودي لاباس؟ لا بس غير جينا عندك طالبين ضيف الله. مرحبا بضيف الله. يا ما كتضحك هكذا ياك لاباس؟ لا غير قلت لكم مرحبا والسلام يعني كنرحب بكم. ايوا الله يشويني فيك. ما تما الطريقه هذه في صاحب بينا. علاش جالس كتضحك علاش؟ ظنيت والله يسمح لي جراو عليكم عيالاتكم. جراو علينا مداماتنا. اش هاد الطمز هذا سي خلو؟ ايوا اخويا اللي عنده دارو ووليداتو وما يجي كيدق على صاحبه في نص الليل هو معاه في الارض والبلاد ما غادي يكون غير جراو عليهم مدامات ديالهم.
اسيدي خلينا هذيك الامنه تعشب وخليني نحكي لك النازله كلها اللي جعلتنا نجيو عندك لهنا. واخا سيدي يلا احكي لي. قلت سيدي حنا غدا ان شاء الله غادي نمشيو مولاو. ايوا طريق السلامه، ولكن انايا لا جاي عندي اخويا باش تهجوني وتخسروا فيا النعاس. غادي نحكي لك القصه من طقطق. السلام عليكم. سليمان اش كاين؟ عاود راسك صاحبي، عاود راسك راك كتشخر. انا ماشي انت اللي طلقات الصفار هاد الخطر. على انا غادي نكون كنهضر معاك وكنشخر في ان واحد. هاد المساله عميمتي وانا كيفاش غادي نكون كنجاوبك وانت كتقول لي عاود راسك صاحبي راك كتشخر؟ قلت لك زعما انت تقولها لهاد بخلوق. هذا راه منخار مجهد اخويا. منخار؟ هذا منشار. بخلوق هو هذا معلم شخار من طراز رفيع، انما سالي مشكل هادي. ايوا شنو المعمول اخويا سليمان؟ شنو المعمول؟ تخليني نتصرف نوريك في سر الله. تصرف اخاي تصرف. اش كاين ياك لاباس؟ طازي خلو بخلو. اش كاين اودي؟ اش كاين ياك لاباس؟ اش كاين؟ لا ما كاين والو. ولاش مفيقنا صاحبي؟ اش تما ياك لاباس؟ لا ما كاين باس. غير باش نقول لك عوضتك الخديدي راك معذب سايلي. ناعس معذب؟ اي نعم سيدي. ومن بعد الا كنت ناعس معذب واش زعما بقيت فيك؟ شهادتك بها لا واش بقيت فيك؟ لا الحقيقه لا ما بقيتيش فيا. علاش اخاوتي علاش مهججني؟ واش باغي تخسر فيا النعاس؟ جاوبني اخاوتي. ولانك اخوتي كتشخر وماشي هذا الشخير هذا بالله زنزان. انا كنشخر. اي انت كتشخر. ايوا هذه جديده عندك. انا اللهم لك الحمد عمري ما شخرت حياتي كلها، وهذه غير ديرها في بالك. ايوا سيدي على هاد الايبان كنبشرك مبارك مسعود. راك سيدي بديتي اليوم وكننيك راه بدايه عندك حسنه، عندك مستقبل في الشخير. بدايه حسنه؟ وفاش؟ في الشخير اللي قلت لك. ويلي الا كان هاد الشخير كله غير ابتدائي اش غادي تكمل برعاد؟ نعس سي سليمان. انا عايز نقول الشيطان الله ينعلو. ايوا سيدي واخا ما عندي ما نقول ساطا سيدي نعس لك نعس له. ايوا نعس الشيطان. واش غادي تعمل دابا بهذا التسجيل ديال هذا الشخير؟ غادي نفيق السي خلو يسمع هذا الشخير. اودي الله هذيك فرق عليك الراجل. هذا الشيء راه عيب وحرام عليك. هو ماشي حرام عليه الجنب هذا الشخير والصفير؟ ايوا هذا منطق. عندك نجيو عند الراجل حتى لدارو ونخسروا له نعاسو في نص الليل ونحاولوا نفرضوا عليه ما يسخرش وهو في دارو. ماشي حق هذا. هو مولاي ماشي عيب عليه في نظرك هذا الشخير؟ وإلا بغيتي الحق لا، هو في دارو يعمل اللي بغى، ثم ماشي هو اللي تسلط علينا، حنا اللي تسلطنا عليه. خليه ينعس ويشخر ما طاب له ان يشخر. خليني عليك انت من هذه الفلسفه. الا خلينا هكا دابا يموت النفر. انا اسمع هاو بدا كيصفى كاع. خلو يلا حليت عينيك واش فيا؟ ما لناش كاين عاوتاني في مصيبه هذه. لا ما كاينش حتى مصيبه. انت غادي نطلق لك واحد الحويجه تسمعها هنا في الراديو. اش غادي نسمع الله يهديك؟ واش هذا وقت الاستماع يا رجل؟ لا هذه اغنيه جديده. ايوا هذه على شكلاتني ودني. واش هذا الوقت ديال الاغاني سي سليمان؟ الله يهديك. لا عندك الحق. هذا ماشي وقت الاغاني، هذا وقت الشخير. هاي اش هذا؟ نسالك انت شنو هو هذا؟ الله يخليك سي سليمان ما قول لي شنو هذا. هذا الشخير ضريب المنخار المنشار. ايوا هذا هو ضريب منخار والا فلا. واش نفيحي مول هذا المنخار هذا؟ وقول الشفاعة الله يا رسول الله. الشفاعة الله يا رسول الله. هذا ماشي الشخير، هذا حقيقة ما يقد حد ينعس أو يغمض عينيه قدام هذا المنخر هذا. دخلت عليك بالله، واش أنا حقيقة مول هذا المنخر هذا؟ والله يا سيدي ولا بعض الله يمين إلا هذو شخيراتك أنت وأنت بدات. العجب هو كيف أنا كيديني النعاس قدام هذا المنخر هذا وقدام هذا الشخير هذا. إيوا سيدي على مسألة هذه مسألة كتخصك أنت. طايع لا تجمع راسك. يا بسم الله. ولكن لا، انا غادي نعاود عاوتاني نشوف هذا نص الليل. يا سايلي ما يكونوا غير داك القوايطيات هنا او تسهروا او عياو. يلا نمشيو جيتو. اي والله هي القضيه هذه. انا بطل في الشخير وما سيقوا راسي خبر. انت ماشي غير بطل، انت بطل الابطال. طايع جمع راسك.
انا سيدي يلا يا بسم الله. ايوا الليله هادي الله يخليك يا نسبقوا دار الحفله لعل وعسى تكون الحفله انتهت، هي الاولى راها في طريقنا او لا. وعلى آله. سي طايع سي غير بشويه الله يستر عليك. ايوا اخويا انا نيت غادي بشويه. ايوا انا نجيت كثر ياك علي غادي طير بين السما. وبارك عليا من الزعيق، راه ما عندي فاني كي الطير. زعيق سي طايع شو انت دخلتي في ساسا انت اتجاه الممنوع. في الليل ما كيبقى حتى شي اتجاه ممنوع، ما كيبقى غير رد بالك. يا خويا اسمح لي نقول لك راك مرات شايبك وما متبعش القانون. باينك اسمع خوتي الحفله مازال شخطه طول عاد بدات عاد زندات. والله الا عاد شخطات. الله العظيم كل شيء ديالنا مشوه. يلا سيدي نرجعوا لدارنا، دوك صحاب الكايطه ما يكونوا غير يداهم الله. هذاك الفم عندك فيه غير باس، واش واحد فمو فيه غير باس عباد الله؟ عاود لوح لي هذاك سيدي 120 واش فمو غير فيه باس 120 وقولوا نسميو زعما دابا ناس واخا كتسمع هاد الهرج نتاع هاد خياتي. العب تغطيك هذا عاوتاني. ايوا هادو هما اللي كيخصك تسجل لهم هاد الهرج. ها زقلني يا با زقلني تسمعوا لهم. كاين في الناس اللي ما كيسمعش هرج وما رجو. ايوا الحمد لله على كل حال. العب كارت فايونتا فضات تقاضات. ايوا سيدي انت ولا تقدر تنعس في هاد الصداع. بازلك انا ما عليا غير نسكت ونقول باز. اسيدي شكون اللي يقدر ينعس في هاد الصباح؟ سكان الحومه. وشكون قال لك راهم ناعسين؟ وعلاش حتى واحد فيهم ما قدر يقول اللهم هذا منكر او هاد الصداع راه عيب وحشومه وماشي صواب، وهذه راه ماشي شروط العشره، وهذه راه قله الحياه وقله الذوق، وهذا راه مظهر بشيع من مظاهر التخلف. هما فرحانين بغا يصوموا ما دايرين حسب النسب. يا ربي انت وكيلنا يا ربي، يا ربي دينا يا ربي. ايوا انا خويا الا ما نعستلكش شويه غادي نصبح لك مقندس. مقندس، وحتى الا بغيتي نعاونك في السياقه ما نقدرش. ايوا هي عندنا بعد الشر اوان من بعض. بحالاش؟ بغيت نقول لك زعما الكوارطيه اقل ضجيج من البنادق والقوانات والتعايش وغنى بالصراخ والغوات والاضواء ومكبرات الصوت. اش كتبغي تقول يا هذا الراجل؟ اش كتبغي تقول؟ بغيت نقول زعما الكوارطيه يكون عندهم شويه ديال الضوء. بحالاش؟ يمكننا نتكلموا معاهم بالتي هي احسن، نشوفوا على الله واش يديهم سيدي ربي. تمشي انت تتكلم معاهم؟ واش نعمل؟ نحاول على الله. سيدي قيد 70 يلا باش قيد 70 بالله عند الفلطه. شوف الفلطه شوف بلاتي شوف عندك قيد 70 قانون صار عندك كلشي تلعبوا بلا ما تغوتوا. اسيدي منا على الصفا، واش حنا واكلين معاك على نظام؟ اش خدام كتفرع علينا باب الدار؟ قلت لكم اسيدي السلام عليكم بعدا. وعليكم السلام. اش بغيت اسيدي؟ ورحمه الله تعالى وبركاته. الله يجازيك بخير. راه غوات الكارطه هجني وما خلانيش الناس الا ناس كنفهم فزع. واه اهلا وزعما لابد سيدي ما تنعس. يعني اش قالوا فيها الا فقتي مفزوع غادي تقلب الدنيا. انا ما كنظنش انه لازم تنعس، ونفرضوا انه تخسر فيك النعاس، اش غادي يوقع؟ وانت واش عندك شي مانع باش الجيران كيكونوا على خير وبخير؟ ما عندي حتى شي مانع باش جيراني كلهم ينعسوا في راحه الله وامنه. وكظن مع هذا الراجل يقدر شي واحد ينعس في راحه الله؟ يا سيدي اللي عمل القطن في ودنو غادي ينعس في راحه الله وامنه. والمعنى نعمس؟ المعنى نعمس هو عمل القطن في ودنيك نعمس. والله سيدي ما جيت لعندكم الا حتى عملت القطن في ودني وما جابش الله. ايوا بلع شي حبه ديال الدواء. شنو نبلع؟ هي حبه. الحبه؟ ايه انا نبلع الحبه؟ ما فيها باس. لا قلت لك راني بلعت الحبه وما قضت لي مع هذا الراجل والو.
وهي قل لي الدماغ ديالك مضبوط. لا سيدي لا راج ديالك اكبر لا من حبه ولا من قطن ولا حتى من البنج. ايوا دابا وكان اشحب بالخاطر اسيدي من فضلكم شويه ديال الهدوء فوق الهدوء الى جا على خاطركم باش نعس شويه. واش كتطلب هادشي مني انا الان بالضبط؟ كنطلب من جودك واحسانك تقول دوك الناس صحابك ينقصوا شويه من هاد اللغات، وراه يمكن الانسان يلعب الكارطه حتى يشبع بلا هاد العرج وبلا شي كله. او هذا الراجل واش عندك شي عقل ولا الله يجيبو؟ ايوا ضاعي لي غير ما يجيب الله. وهذا هو الواقع. ايوا دابا اش كتطلب مني؟ كنطلب منك فقط تقول الاصدقاء ديالك يعملوا في حساب الجيران ملي يبداو يلعبوا الكارطه، وإلا جا على خاطركم ينقصوا شويه من الصداوسو يا حاج. اجي بعد انت واش كتعرف شكون هما هاد الناس اللي كيجيو لعندي وكيقصروا معايا ولا لا مازال ما حصل لي الشرف. ايوا سيدي هادوك راهم غير دوك ودوك فلان وفلان وفرتلان. فلان وفلان وفرتلان وكيعملوا هاد العراج كله. اش من هراج الله يعفو عليا وعليك. اي والله لا يزيد كثر والله بعض المرات ما كنبدا نسمع شي كلمات الا ما فيها ما يتسمع. يا سي انت انا شكون انا جاك السي سليمان ما كتعرفنيش. ما نعرفك ما كيهمنيش وما طلبتش منك تقدم لي نفسك. شنو سمعتي ما طلبتش منك تقدم لي نفسك. هي كيف كتسمع وانا حر في داري نعمل اللي بغيت. مرحبا بكم في قناة محبي المسلسلات الإذاعية المغربية. كنسمع والله يهنيك والطريقة هي اللي عجبتك تسمعها. هادو مجيان هادو شاتي بها الله وما الناس. إلى اللقاء معكم في الحلقة المقبلة بحول الله.